week ability in the past. شوف هاي العادة I have a car now عندي سيارة الآن but before that لكن قبل ذلك بدي يحكي لنا عن العادة اللي توقفت. I used to go to school on foot. I have a car now but before that I used to go to school on foot. يعني كان عادة عندي اني اذهب الى المدرسة على الاقدام لكن العادة توقفت طبعا بشراء سيارة. اذا للتعبير عن عادة في الماضي بستخدم I used to. مش عادة في الماضي بس لا عادة في الماضي وتوقفت. I used to go to school on foot. would طبعا من المودال فيربس اللي المعروف عندنا انها تستخدم كثير في التفضيل. يعني انت لما تفضل شيء على شيء تستخدم would. لكن هنا زي ما انتم ملاحظين في عندنا 3 وظائف لها. would تستخدم زي will لكن اكثر ادبا من will. polite request. Would you please open the door? قبل لما تكلمنا عن will قلنا will you please open the door. الفرق بينهم بس انه would اكثر ادب من يعني will you please open the door صح لكن would you please open the door هي polite request لكن اكثر ادبا من will. اذا هذا الاستخدام الاول لود انه polite request. الاستخدام الثاني repeated action habit in the past. بمعنى آخر عشان نتريح إنه بمعنى used to. يعني when I was a child I would visit my grandfather every week. يعني كان عندي عادة إني أزور جدي كل أسبوع عندما كنت طفلا فبعبر عن هذه العادة باستخدام would. إذا would زي used to. When I was a child I used to visit my grandfather every week أو I would visit. إذا would للتعبير عن عادة توقفت في الماضي باستخدام طبعا هنا بعبر عنها باستخدام would. preference يعني تفضيل. لما انت بتفضل شيء على شيء بتستخدم would وعادة معها rather. يعني هذول زي توأم would rather واختصارهم I'd rather. عندما تقول في البريزنت او الفيوتشر الحاضر او المستقبل I would rather او I'd rather go swimming than لاحظ ناخذ than stay home. معنى أنا بفضل إني أروح أسبح على إني أظل في البيت. هذا في البريزنت أو الفيوتشر. لو بدك تقول كنت بفضل يعني بدك تحكي عن الماضي بتقول I'd rather have gone. would rather go صارت would rather have gone. فكيف عملنا الماضي؟ عملناه بإضافة have وتصريف ثالث. have وتصريف ثالث. إذا ملاحظين يعني انه نستخدمها للتعبير عن الماضي في كثير من المودلز. اذا I'd rather have gone swimming than stayed. طبعا لو كملنا نقول than stayed بناخذ التصريف الثالث home. للطلب احنا بناخذ more examples. Would you lend me $100 please? هذا polite request و very polite كمان. إذا للطلب المؤدب ممكن نقول would you عادة مع you. I have a car now but before that I would go. لاحظ قبل شوي استخدمت لكم نفس الجملة لكن used to استخدمت لكم would للتعبير عن نفس المعنى would go أو used to go. يعني عادة في الماضي ولكنها توقفت. شو قصة لاعب التنس هذا ولاعب الكورة؟ I'd rather play tennis than play football. هو بفضل يعني بفضل لعب التنس على لعب الكرة كرة القدم. I'd rather play than play أو than football. Preference in present. طب لو بدي أعبر عن الماضي بأخذ have وتصريف ثالث بعد I'd rather. I'd rather have played tennis than played football. الموديل الأخير اللي هو شل وله طبعا هاي الوظيفة اللي هي polite question to make suggestion. polite question هو يعني سؤال مؤدب لكن يتضمن اقتراح. عندما يعني الطالب بيقول للمدرس أو
الابن بيحكي لأبوه لوالده shall I open the window، يعني هو طلب بأدب انه يفتح النافذة، وفيها يعني اقتراح، يعني بيقترح انه يفتح النافذة، فبقول shall I open the window. طبعا ما إلها past في هاي الحالة. نشوف التمرين. underline the correct answer in the following. علي وأحمد بينهم حوار. علي بقول I have a toothache، عندي ألم بالأسنان. إيك هذه إذا شفناها يعني بعد كثير من الكلمات معناتها تعني ألم، يعني toothache ألم في الأسنان، headache ألم في الرأس اللي هو صداع، stomachache ألم في المعدة، وهكذا. إيك إذا هاي تفيد الألم. أحمد بقول له يو، إذا عنده ألم في الأسنان، إذا هو بده ينصحه. النصيحة نستخدم إيش؟ نستخدم should. إذا الجواب الصحيح should، لأنه في نصيحة وليست would. خالد you had better or you shall study hard for that or you will fail، وإلا سترسب. إذا هنا فيها نصيحة، فيها تهديد، وبالتالي نستخدم had better. if the traffic light is red we must ولا we ought to stop. if the traffic light is red we must، لأنه هذا يجب، ضرورة مش اقتراح، لا يجب، ضرورة ماسة. I'd rather ولا I have to play football than watch TV. لاحظ than هاي مفتاح. إذا شفت than عادة than تيجي مع التفضيل، لأنه في عندنا شيئين، وبالتالي لازم أخذ would rather بفضل، يعني للتفضيل قلنا would rather. I'd rather play football than watch TV. ملاحظ عندك football watch TV مشاهدة التلفاز، بتفضل واحد على I used to ولا I have to walk to school but now I don't. بحكي الآن خلاص، إذا بحكي عن عادة في الماضي، إذا عادة في الماضي التعبير عنها باستخدام used to. علي shall I open the door teacher no problem. قلنا مع I نستخدم shall، لأنه قلنا هذا طلب بأدب يفيد الاقتراح. نقطة ثانية إنه would I ما بتجيش في الطلب، لا عادة would you. طيب would you ولا shall you؟ هاي قلنا you مع you، إذا نقول would you help me، لأنه طلب you. فاطمة كان ولا was able to walk طبعا 5 kilometers yesterday. إذا نفتش على ماضي، الماضي اللي هو إيش؟ اللي هو فيه was. إذا مقدرة في الماضي was able. The meeting is not important، مش مهم الاجتماع. إذا you must not ولا you don't have to. قلنا التعبير عن عدم وجود ضرورة استخدم don't have to في الحاضر والمستقبل. إذا you don't have to come. I've got to ولا I shall attend the meeting. It is very important. مهم قلنا I've got اللي هي اختصار ل I have got اللي هي زي have to، وبالتالي بستخدم هذا التعبير عن شيء مهم. When I was a child I would ولا I have to walk 50. هاي أيضا عادة في الماضي بستخدم would، لأنه was. have to زي ما أنتم ملاحظين present و future. و you must not ولا you don't have to eat inside the classroom. it is not allowed، غير مسموح. طبعا هذا شيء مش خطر لكنه غير مسموح، إذا هذا ممنوع. الممنوع من نستخدم مع must not وليس don't have to. هذا الجزء الثاني من التمرين محلول. إذا محتويات الدرس 13 قلنا الأفعال المساعدة، الناقصة الجزء الثاني أكملناه Modal Auxiliary Verbs أو Modal Auxiliaries. بهذا أعزائي المشاهدين أحبائي الطلبة نأتي إلى نهاية الدرس 13،
ونهاية حديثنا عن المودال Auxiliary Verbs. إلى لقاء يجمعنا في الدرس 14. هذا خالد الخطيب يحييكم